أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر عما أنذر آباؤهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقها أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم فكذبوهما فعززنا بالثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم مسرفون. وجاء أقصى رجل يسعى قال يا قوم المرسلين اتبعوا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطر إليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر عني شفاعتهم ولا يضرون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا عليكم من بعده من جود من السماء والأكواب منزلين. إن كانت صيحة واحدة فإذا خامدون.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وعملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض وأنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري في قصد لها ذلك تقدير العزيز والقمر قدرناه منازل الشمس يغني لها تدرك ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أننا حملنا يديه في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرق فلا ولا هم ينظرون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم ما بين أيديكم فقل لعلكم ترحمون وما تأتيهم آية من آيات ربهم كانوا وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أطعموا يشاء أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة وهم يبصرون فلا يستطيعون صيحة ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت صيحة واحدة فإذا هم إلا محضرون فاليوم لا تنسون شيئا ولا تجزون إلا كنتم
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبصروا أنى يبصرون ولو نشاء لمسهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نركزه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما يغيبه إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم ما عملت أيدينا فهم مالكون وذللناها ولهم فيها منافع ومشارب لا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يسعون نصرهم لهم جند محضر فلا يحزنك وكرهم إنا نعلم أولم يرى الإنسان أنا خلقناه نطفة فإذا خصيم مبين وضرب لنا ونسي خلقه قال من يحيي العظام قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر فإذا تنقضون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو العليم إنما إذا أراد شيئا أن يقول له فيكون فسبحانه بيده ملكوت كل شيء وإليه يرجعون صدق الله العظيم.